اللهم لك ملء الأرض وملء السماوات وملء ما بينهما وملء ما شئت بينهما. اللهم إني أسألك يا فارج الهم، يا كاشف الغم، ويا مجيب دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا ويا رحيم الآخرة، ارحمني برحمتك، ارحمني برحمتك، وارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك، غير ضالين ولا مضلين وغير مفتونين. اللهم ظلنا تحت ظلك يوم لا ظل إلا ظلك. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الملك العدل اليقين، لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله العلي القدير وهو الحي الذي لا يموت، بيده الملك وإليه المصير وهو على كل شيء قدير. اللهم يا شاهد غير غائب، ويا قريب غير بعيد، غالبا غير مغلوب، اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم لا تحرمنا سعة رحمتك وجزيل عطائك. اللهم إني أسأل لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا هادي لمن أظلمت، ولا معطي لمن منعت، ولا مانع لمن أعطيت، ولا مقدم لمن أخرت، ولا مؤخر لمن قدمت. اللهم أنت الغني نحن الفقراء، اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أغثنا غيث الإيمان في القلوب، ولا تمنع عنا رحمتك يا رب العالمين. اللهم نسألك أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تنظر إلينا في ساعتنا هذه. نزل علينا رحمة من عندك وحنانا من لدنك تغننا بها عن سواك. إلهي، وقف السائلون ببابك، ونادى الفقراء بجنابك، ووقفت سفينة السائلين على ساحل عطائك يرجون الجواز إلى ساحة رحمتك. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماضي في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته لأحد من خلقك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله لي، وإن كان في الأرض فأخرجه لي، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. رب اجعل لنا أيامنا كلها سعادة،
اللهم بددي الأحزان وأبرئي الأسقام وابسطي الأرزاق وحسني الأخلاق وامحو السيئات. تباركت يا رب البرية، يا رب الأرض والسماوات، إلهي أدعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق البائس الفقير. إلهي إن كنت لم ترحم إلا الطائعين فمن للعاصين، وإن كنت تقبل للعاملين فمن للمقصرين. إلهي ربح الصائمون وفاز القائمون وندى المخلصون، نحن عبيدك المذنبون فارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل وغلبة الرجال. ربنا اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، إليك أواهين منيبين. تقبل يا رب توبتنا وأغسل حوبتنا وأجب دعواتنا وثبت حجتنا وعافينا واعف عنا. اللهم وإن كانت ذنوبنا عظيمة فإنا لم نرد بها القطيعة، إلى من نلتجئ إن تركتنا؟ من يقبل علينا إن عرضت عنا؟ اللهم رحمتك نرجو، اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. إلهنا لا تحرمنا من نبيك الشفاعة، واجعلنا التقوى أربح بضاعة، ولا تجعلنا من أهل التفريط، وآمنا من خوفنا يوم تقوم الساعة. برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره، الحمد لله الذي لا يخيب من رجاه، الحمد لله الذي من توكل عليه كفاه. اللهم اجعلنا ممن يقولون فيعملون، ويعملون فيخلصون، يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا باسط اليدين بالرحمة، يا باسط اليدين بالعطايا، يا سميع كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا مقيل العثرات، اغفر لنا وارض عنا، ولا تحرمنا من نظرة وجهك الكريم. إلهي كيف أفرح وقد عصيتك، وكيف لا أفرح وقد عرفتك، وكيف أدعوك وأنا خاطئ، وكيف لا أدعوك وأنت الكريم. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمتك، الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرتك، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فارق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من كل شيء أنت آخذ بنصيتي. اللهم إنك أنت الأول وليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء،
وأنت الظاهر ليس فوقك شيء، وأنت الباطن ليس دونك شيء. أقضي عنا الدين واغننا من الفقر يا أكرم الأكرمين. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت بينهما وملء ما شئت بعدهما. اللهم إني أسألك يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا مجيب دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا يا رحيم الآخرة، ارحمني برحمتك. الحمد لله الذي هو رجاؤنا، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا باسط اليدين بالعطايا، يا سميع كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا كريم الصفح ويا عظيم المن، يا من ذكره دواء ويا من طاعته شفاء. اللهم نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما نعلم به وما لا نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما نعلم به أو ما لا نعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد، بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد.